السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم خوكم يحيى الباي. الآن إن شاء الله بإذن الله كنت شاركت معكم فيما قبل إخواني وزملائي واحد la recherche اللي spéciale ديال motorcycle، كيفاش انك تقدر تحط انت motorcycle وهو كيقلب هارلي دافيدسون. كنت وريتها لكم وربما حتى واحد ما يقدر يكون، كنت كنقول لكم انا راه خدام فيها، واليوم نعطيكم انا هي كيفاش بدات فيها. هي دابا هادشي اللي كنعطيه normalement ما كنظنش ان شي واحد كاع، لا اظن، انا بعدا لا اظن شي واحد يقدر يشارك معك هذه المعلومة. هذه المعلومة ما كنظنش يشاركها معك شي واحد. دابا هذا مبيعات ديالي، سميتو ال compte ديالي معروف، يعني بالسميه راه باين، ما يقدرش يبدل فيه شي واحد شي حاجة ولا شي لعبه ولا غيقول لك راني صنع ولا شي حاجة. بهارلي دافيدسون باش قلت لكم بعت وحطيت لكم مثال وحطيت قدامكم ها كيفاش درت الخدمة وبعتها sur place. ها هو، ها لكم، ها هي، ها l'ordre، ها هو بام عينيكم تشوفوا، هو هذا l'ordre هارلي دافيدسون باش كنقلبوا. ها هو يا في search targeting، ونجيو نقلبوا حنا كما كنت وريتكم لكم قبل وكما غنوريكم دابا ان شاء الله باذن الله. غادي تشوفوا بام عينكم كيفاش انني وريتكم كيتقلب هذاك السيد بهارلي دافيدسون وها كيفاش خصو يتبع. انا تنقول لكم اللي بغى يخدم هذا التيشيرت يخدم عليه، انا ما عنديش problème، والله ما عندي مشكل، ولكن تذكر ان الناس خدامه بهذيك الخدمة، يعني فيه شوية ديال فيه le risque. لكن مع ذلك انا غادي نوريكم ونشارك معكم شي حاجة اللي ما يقدرش يشاركها معكم شي واحد، ومن بين الاسرار هذه اللي خدامين. دابا بغينا نقلبوا على هارلي دافيدسون، تخيلوا معايا في امازون في تيشيرت في هارلي دافيدسون شنو فينا نخرجوا، ندورو فينا نخرجوا. هذا هارلي دافيدسون vrai، هذا راه يعني شوية trademark، ولكن غتلقى تيشيرتات عندهم علاقة بهارلي دافيدسون بحال هذا كيتقلب بهارلي دافيدسون. هذا ملي تتقلب تخرج مع جاب هارلي دافيدسون، ورينا هاد هارلي دافيدسون في كاينه. تقولوا كيف السيد جاب هاد المعلومة من جبتها؟ نقول لكم من جبتها هاد المعلومة جبتها الاخوان ملي كتمشي تخدم هيليوم. فاش كدير هيليوم كتلقى ديما كيبيع بهارلي دافيدسون، وهذه الاشياء اللي ما غاديش بنادم يقدر يقولها لكم. فهاد الناس اللي هو راه كيتخدم باش كيخدم اما ب targeting product، كيب targeter ال product ديال هارلي دافيدسون حقيقي، لان بامكانك targeter ه. دابا راه بامكانك targeter هذا مثلا، حنا اللي كيقول لك شي واحد راه بامكانك targeter هذا نشدو في ال target ونهزو ونحط فيما يبان هذا نبان معاه، ولكن راه خص يكون التيشيرت ديالك احسن من هذا باش تبيع معاه. اذا بقوة انك كتحط مع هاد خونا في الله، من بعد كتبقى تلقى هذا كيتقلب بهاد السمية هادي، كتلقى هارلي دافيدسون يطلع معاها. دابا انت درتي دافيدسون، درنا هارلي، نديرو غير هارلي بوحدو يطلع معاه. ها انت، ها حنا اخي هارلي تلقاه هو الثالث، هو ما كيخلبش هو كاع هارلي دافيدسون، هو كيقلع هارلي بوحدها. انت شوف فاش قلبنا بهارلي لقيناه ال troisième. هارلي هذا حقيقي، هذا راه trademark، يعني باينة هارلي هي باينة. هذا هارلي دافيدسون حقيقي، ها هو يا هارلي دافيدسون، ولكن هذا جابوا هارلي دافيدسون، هذا I'm not older جابوا هارلي دافيدسون. شي العقلية كيفاش دايرة هكا بنادم يفكر. هذا هارلي دافيدسون، اذا هذا وهذا ومعروفين كنعرفوهم كاملين، كنعرفوهم كاملين بالله هادو ماشي trademark وماشي copyright، ولكن راه كيتقلبوا بهذه السمية. وهادو هما الاشياء الخطيرة اللي كتخبعها ايمي وكيخبعها عندنا، كيخبعوها الناس اللي كيديروا الارقام بالقوالب وما كيتسماو كيخدموا بشي حاجة اللي كتبان لك انت ماشي عادية، كتبان لك بين قوسين. ولكن المشكلة الفرشة انهم بصراحة انا ما نكذبش عليكم، ما تكون هاد l'astuce هذا كاين الناس اللي كيخدموا به، ولكن كاينين الدراري اللي باقي عاد بداو ما كيعرفوش هاد ال petit truc. يعني الا بغيتي تجيب مبيعات في اشياء اللي فيها le risque بحال هكا، ضروري خاصك تفكر كيفاش كيفكروا معايا وتفكر خارج الصندوق. باش تفكر خارج الصندوق خاصك تستعمل هاد le petit truc. دابا هذا كتلقاه بايع العام كامل وهذا بايع الكامل، ولكن كتقول كيفاش ملي كتجي تحط معاه ما كتبيعش، راه ما تيبانش معاه، ما كيبيعش هو في motorcycle بوحدها، لا راه كيبيع بزاف د الكلمات. من بين الكلمات اللي تيبيع فيها وكيحقق تفوق هو ال trademark ديال هارلي. هذه هي القصة. وهذا هو هكا كيكون هو مثلا التيشيرت ديالو الا كان زوين كيبان مع الهارلي. دابا تخيل معايا الا قارنا هاد ال design مع هاد ال design، اذا هذا راه تيبان احسن منه، واذا بالتالي تقدر تبيعو فيه. هذا شوف هذا هو l'astuce اللي كيخدموا عليه الناس اللي واعرين، كيمشيو لشي حاجة trademark كيخدموا عليه. وانا وريتكم كيفاش كيتباع، وهذه غنوري لكم بام عيني، ما غنزيد فيها ما ننقص فيها. هي والله الا بعتو بهارلي دافيدسون، ها انتم 677 كراه كليكه وحده ببيعه وحده 2.63 ACOS. تخيل معايا الا حطيتي واخا هو ال ACOS 0.42. ولكن انا راه هاد la clique فيها 0.42، راه ماشي غير هاد. ها motorcycle فيها 0.57، ما عطاتني والو. Big Flag عطاتني والو 18. Motorcycle عطاتني 627، وهارلي دافيدسون عطاني 4 هنا، وهارلي دافيدسون واحد عطاني 35. هادو هما اللي خدام بهم، هما ال keyword باش خدام انايا، هما هادو ال keyword، بلا نكذب ولا نافق. ها الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، انا خدمت بهم كاملين. وهنا بعت في هاد الاولاني هذا، يعني من بينهم هارلي دافيدسون المرة الاولى، المرة الثانيه، والمرة الثالثه. راه ما trademark ما والو، ما تلعب. الفيلم كامل كاينه في ال conception ديال الدماغ كي كيفكر. حتى شي واحد شي حاجة في هذا الموضوع يعيط لي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.